نهار ان شاء الله هذا مكوغ الفقاس طريقينو ممش توارم ست جوز. نتمنى غاداهم يعجب. ما لا يعجبهم شنو نبدا بارطاجي تاكي وذاني خوهم يعزن شكني وكيذا باش نتبع الطريقه من خدمه الناس. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم الفقاس ديال اللوز بواحد الطريقه سهله مهله بلا تهراس بلا والو. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. بحال ديما الا نال الاعجاب ديالكم بارطاجيو مع الاحباب والاصدقاء ودعمونا بالجيم. السلام عليكم حبوبات ديالي خواتاتي غزيلات ديالي صحاباتي كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن حال. كي دايرين مع هاد الصوت؟ كي دايرين مع الحج الصحي؟ كي دايرين مع رمضان؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. امدرا فين وصلتوا في تحضيرات ديال العيد ان شاء الله. بعدا نسبق لكم عيد مبارك سعيد ان شاء الله، يدخل عليكم بالصحه والرزق باش ما تمنيتو ان شاء الله يا ربي امين، ويرفع علينا يا ربي امين هذا البلاء يا ربي امين. اليوم ان شاء الله بغيت نقدم لكم ان شاء الله الفقاس بطريقتي كيفاش كنصاوبو، ما كيتهرس ما حتى حاجه كما كتلاحظوا بالمقادير. ندوزو للمقادير ان شاء الله. غنحتاجو واحد 3 البيضات، وغنحتاجو واحد الكاس ديال العنبه ديال الجنجلان، وغنحتاجو واحد الكاس ديال العنبه ديال الزيت نباتيه، وغنحتاجو واحد الكاس ديال العنبه ديال السكر، وغنحتاجو واحد المعلقه كبيره ديال النافع ومعلقه كبيره ديال حبه حلاوه باش يجينا الفقاس ديالنا منكه. وعندنا واحد نص كاس ديال العنبه ديال ماء الزهر، وعندنا واحد خماره حمراء، وعندنا اللوز اللي مفزقاه ليله كامله في الماء ديال الزهر. كما كتلاحظوا هادو هما المقادير. بالنسبه للطريقه الطريقه سهله. هذا هو الفقاس البلدي اللي كندير انا. كاينين انواع اخرين ولكن انا هذا اللي كندير، وإلا بغيتو نشارك معكم شي نوع اخر خليه ليا في لي كومونتير. ندوزو للطريقه. الطريقه راه سهله مهله بحال ديما كيعودكم. كنديروا البيض، كنديروا السكر، كنخدموا هاد 2 عناصر مع بعضياتهم. الفقاس شكون اللي ما كيبغيش الفقاس؟ كلشي المغاربه ديالنا كيبغيو الفقاس. الفقاس صراحه زويون كيعجبني انا كندير غير الحلويات اللي كيعجبوني. كاين شحال من وحده ما كيتصدقش ليها الفقاس كيتهرس ليها، ولكن ان شاء الله الا جربت هاد الطريقه ديال الفقاس ديالي ان شاء الله غيصدق ليها. دابا غنهضر بالريفيه. السلام عليكم، عيت ما يسمع مشجان مليح لاباس بخير. تمني غتريقه كنيو بخير وعلى خير. تمني غتري الصحتون وبقات مليح. نهار هذا مقال ان شاء الله الفقاس ان شاء الله. هذا سنق يجن 3 متجارين، يجن كاس العنبه السكر باش توارم. نصف السكر نير هاك متجارين باش توارم. انا نيجن كاس نزجت غنعرف. كنزيدو واحد كاس ديال الزيت. كنخلط العناصر كما كتلاحظوا. ندير كاس نزجت كنخلطي حتى متجارين غانا هذا السكر. من بعد ما نعنير كاس نزجت العنبه 3 متجارين كاس العنبه السكر رخو. انا الجنجلاني غانوض كاس الجنجلان العنبه غنير غنجاج تنين نافع مقرط
طنجشت نحب الحلاوه نيتا مقرانت. كنزيدو هذا كاس ديال العنبه ديال الجنجلان، وكنزيدو هذاك النافع اللي عندنا وحبه الحلاوه. كما كتلاحظوا كيجي منسم مزيان. اللي عزيز عليه الفقاس البلدي هو هذا، يتزين كه ريحه النافع حبه الحلاوه نعني يجي نوتان ازكوار. كنزيدو واحد الخماره حمراء، وكنبقاو نزيدو في الدقيق شويه بشويه. نعني عن شوات شوات نتزدا نتكبا الجوز ني يغانض امو امي كبر وزيت بوت تقدم. راه فزق مزيان هاد اللوز، خاص ضروري يفزق ليله كامله في الماء ديال الزهر. الجوزه خصها تقم قبل تجي تكمل ذي مازها عند ضيوف. حنا خميت غنقص حنا في عظم هذا راني غير ازين كاسي غنغمزها. غنزيد واحد نص كاس ديال الماء الزهر وغنخلص بحال هكا بهذه الطريقه. شان انا ويا مو باش توارم ما تخافوش منه، راه الطريقه ناجحه 100%. الطريقه يا الفقاس تصدي الصباح تصدي انجاح 100%. وني غتجي المشكل داك الفقاس ان شاء الله زين نهار تساوي نتو عصيتي ريبو المشكل. باش توارمنا نيان شوات شوات باش نتبع مره الفيديو وثينو. كما كتلاحظوا كنزيدو الدقيق شويه بشويه حتى كتجمع لينا الدقيق. كنجمعوا العجينه ديالنا وكنحصلوا على القوام اللي بغينا. من بعد ما جمعت العجينه ديالها هذا هو القوام اللي كنحصل ديال العجينه بحال هكا. كما كتلاحظوا انا قسمتها على 3 اللي قسمتها. انا نوريكم شنو غنديروا بها دابا. اشتين نغدوانيتا باش توارم. امي تاهي خاص القوام الناس باش توارم. فاق 3 الخبزه من ما جا صغيقه غنهزو نحيدو هذا نخليوه شي شويه كيتلصق في اليد. نحيد هذا نحطوه هنا وكنجيبو هذا كنبقاو نلوكوه بحال هكا بهذه الطريقه. ندقا صامو باش توارم من غير كثير واعرين ومسنتق. كما كتلاحظوا انا صاوبته بحال الباغيت بحال هكا. غنهزو نحاول نهزو بلا ما نعوجو ما والو. كنحطو بحال هكا في الطاوله اللي غتدخل في الفران بحال هكا. غنبقاو نوركو عليه بحال هكا شي شويه باش من غيبغي يتنفخ يلقى فين غيتنفخ بحال هكا. كما كتلاحظوا انا رخويا غدا الباغيتينو يغامو شنو غامو خاص نقعرص غير شويه وجيبو التصنور. خاص نعبز غير شويه طمو افنج بنيتا ارض غيا ادناوي يايثما سنغني. خصك نوتبع الطريقه هي غير من تقم ان شاء الله هذا مديفق كلشي الصباح. هانتوما كي كتشوفوا هذه الثانيه هادو درتهم كباب راه شي شويه كنبقاو نقادوهم بحال هكا باش يجي الفقاس ديالنا مقاد بحال هكا. كندير له هكا باش من غيخمر غيلقى فين غيخمر. كنجيبو الكره الثالثه عاوتاني هذه هي الصغيره. نديروها نفس
نفس الخدمه بحال هكا كنقادوها. بالنسبه للتزيين غنحتاجو هنا عندنا صفار د البيض وشويه ديال النسكافي كندهنوا بهم بحال هذا الشكل. بالنسبه نكسي شو اوراق الدجاج نتقداس نسكافي ندا ويتيري بويا على ريحه الزفه ندهن الزيت مباغيطات ملي غنغلي الفقاس باش توارم. ضروري خصها خاص تعبز مشوات حدا ويدق الشا الفقاس النار باش توارم. نتقاس نسكافي متجارين غير محاس اوراق ونتقبر محاش مرير باش توارم. شتى الطريقه غاري فقاس ابلدي الوانيتا باش توارم. دابا حنايا كنستمروا بحال هكا كندهنوا بحال هكا بهذه الطريقه. بالنسبه للفران البراد بالنسبه للفران كنديروه بارد كنتخلوه بارد كنشعلوا الفران وكندخلوا فيه الفقاس ديالنا حتى كيشد راسو وكنخرجوه. كاين السيده اللي بغات تبقى دير اللي بغي بحال هكا التزيين، وكاين السيده اللي بغات دير اللوز ايفيلي فوقو. المهم انا غنكتفي بهاد الزواق غير بالفرشيطه، واللي بغى يدير اللوز ايفيلي يديرو كيبقى احسن. المهم انا كندير داكشي اللي غيديروا الناس كاملين، يعني على قد الحال وعلى قد الجيب. دابا غندخلو للفران يكون بارد تيشد راسو، عاد نرجع معكم باش نوري لكم الشكل ديالو. الخوت نقولك فعران دا صماط وتنتقدوك فعراني حما انشعا فعران هذا سنق الفقاس النغبيوم من غير منعيخ في النص اثيت الصفوق خيما كيدي حنا انزع من داس غنك. بالنسبه للزواق اللي بغا يديرو هكا بالفرشيطه وني خصنا تيقامو زي فرشيطه ديك سي فرشيطه دي تقامو وني خصن ابيك خاصي جوج ايفيلي سناش خاصي جوج ايفيلي. من بعد ما طاب الفقاس ديالنا كما كتلاحظوا انا راه درت ليه العافيه مهيله حتى شد راسو الفوق، عاد هبطته لتحت عاوتاني حمرته شي شويه. دابا غنشدو وغنديرو في شي زيف وغنديرو في الميكا حتى الغدا ان شاء الله. عاد غنقطعوه الخوق نصف غير تيزك فارن باش توارم اسموي الناس كي خصنج كي خصنسيدرو استواها امي منعيق في النص مليح كي خصوادي عاوتاني امي منعيق في النص شوات يحمى شوات غنخوض كسير غتجمعو كيش نتكتانت غير شوي شوي حدا ويتعزي كنقد كتكتانت هذا انا عاود دي جن بلاتي تيتم زاكت عرفتي واش ان شاء الله واش تنقص. بعد ما الفقاس ديالي بات ليله كامله في الزيف وملوي في الزيف وفي الميكا، في الصباح بديت كنقطع فيه. هانتوما كيجي زوين، شتي اللوز كيبان كيجي رائع جدا. بالنسبه للتقطاع انا كنخدم هاد المسطره وكندير القياس اللي بغيت انا بحال هكا وكندوز بحال هكا على هذا الشكل. ها هو الشكل ديالو كما كتلاحظوا كيجي رائع جدا. وبالنسبه راه ما كيتهرس ما حتى شي حاجه، نتوما
ملاحظين معايا انني ما عندي حتى شي هذوك التفلفل ديال الرقيق وصافي. بالنسبه للتقطاع ضروري خاص يكون عندكم هذا باش ينجح لكم الفقاس في التقطاع. راه كاينين عند الدروغريات اللي كيتباعونا، راه خرجتو ما بغاش يدخل ليا، ما عرفتش علاش. هو هذا كيكونوا كيتباعوا عند الدروغريات، ولا كيتباعوا في هذوك الحوايج ديال 100 ريال حتى هما كيتباعوا عندهم. الثمن ديالو زعما ماشي شي ثمن غالي ولا وكيتباع في المكتبات، حتى في المكتبات. ايثما يسمعينو عيزن مي الفقاسينو يسنس دي كتان دي بريسيلا في شمس الصباح بده تقصخ قزري ما كيدي ماش قصخ. تمني غدا يعجب الخو اتلقو كفارن يحمى يتغنك هذه حمى هذه كمرتين اللي في الناس باش توارم باش تكمرغ تقصي غير غيكمرغ ان شاء الله. دابا باش نقش شكل الناس غنكاع. دابا من بعد ما قطعنا الفقاس ديالنا انا غنشعل الفران باش يسخن ونكمل التقطاع باش نديروه في الفران باش يكمل طيابو. خليكم. بالنسبه ما يسمعينو عيزن ضروري خصني غاوم يعني غاوم الموصه لقيت من زاد المكتبه لقيت من زاد هذه الحوايج اللي 10 دورو لقيت من زاد الدروغري يعني زنوزاني مسمعني بنتورات ديالني يتيزنوزان ونيتا يضمن ان الفقاس النغ ويتعزي شام 100%. بالنسبه للقصي قدري باش كيقصي ابا غمو بشحال خصو يغيق دي الرق النص ما يتغيق داني غير زاد وتقصي. هذا هو الشكل النهائي ديال الفقاس ديالنا. كما كتلاحظوا راه اللوز باين من كنفزقوه في الماء الزهر ما كيعذبناش لا في التقطاع لا والو. هانتوما كي كتلاحظوا كيجي باين رائع لا في المنظر لا في المذاق، كيجي روعه. ما نعاودش لكم من الريحه اللي كتطلع منه ملي كنت كنقطعو قبيله والريحه طالعه منه مقوم مزيان. ايث ما يسمعينو عيزنا موديوسا الفقاس النغ من يسوفات جوز وكمان مازها يتوف وانا غيتعدي بشك قصير باش توارم يتبانى دمو الجوز مره يتبانات يقص امو يقين مره وجيبو غير هو ينواها. تمني غاديهم يعجب مرا يعجباهم شنو نبدا شاركم كي اخوم يعزن قلنا لي اللايك وني يشارك ان شاء غادي يشارك باش يجاوب كل جديد الناس. مرحبا به الف مرحبا. نتمنى يكون عجبكم الفقاس ديالي بالطريقه ديالي. كيجي منسم مقوم في ريحته عاطيه ديالنا في واحد الحلاوه وما الزهر والجنجلان ريحته يا سلام. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم بحال ديما. الا نال الاعجاب ديالكم بارطاجيوه مع الاحباب والاصدقاء ودعمونا بلي جيم والى وصفه جديده ان شاء الله.